بالصلاة على النبي يا جدعان. السمك اهو يا جدعان، السمك اهو يا جدعان. الناس اللي تقول لك مفيش سمك، السمك اهو، السمك اهو يا جدعان، اهو يا جدعان السمك. شايفين السمك؟ صلاة النبي يا جدعان. اخويا عادل طبعا اللي خاربها النهارده، الله يحنن عليه. عايزين نقول يا جماعه ان الفتره اللي جايه هنعلمكم اصول الصيد على صفحه سبيننج الكسندريه. سبيننج. يعني يا جماعه خلاص الكلام، الفتره اللي جايه هنعلمكم ازاي السمك ده يطلع بالصلاه على النبي. ومفيش حاجه اسمها معلم، كلها بتتعلم، عشان انا وعادل اتربينا على ايد معلم. خلص الكلام. صلي على النبي.